السادس من أيلول من عام 90 قدمت مقترحا لتشكيل لجنة لدراسة وتقييم نتائج المجابهة المحتملة، وتم تشكيلها بأمر من رئاسة الجمهورية برئاسة الفريق عامر محمد رشيد مدير هيئة التصنيع العسكري. وتم تشكيل اللجنة بأمر من رئاسة الجمهورية، والجميع كانوا مقتنعين أن كارثة ستحل بالعراق، عدا الفريق عامر محمد رشيد الذي غالى بالمعنويات والقدرة على المجابهة، إلا أن الغالبية تجنبوا إظهار حقيقة موقفهم ورؤيتهم. ثم قام معاون القائد للدفاع الجوي بعرض سيناريو المجابهة، وخرج بنتيجة لا تدعو إلى التشاؤم. فدخلت معه على خط النقاش بتقديم افتراضات عديدة، حتى اضطر إلى الاعتراف بأن دفاعاتنا الجوية ستعجز في النهاية عن المحافظة على سلامة الأهداف الحيوية، بعد أن شحب وجهه من الخوف عند الوصول إلى الحقيقة. هذه الحلقة السادسة عشر من كتاب اللواء وفيق السامرائي، حطام البوابة الشرقية. أنا ثائر، وهذه قناة ثائر عراقي. تشكلت اللجنة برئاسة الفريق عامر محمد رشيد مدير هيئة التصنيع العسكري، واللواء الطيار الركن كمال معاون قائد القوة الجوية والدفاع الجوي، واللواء الطيار الركن خلدون التكريتي معاون قائد القوة الجوية للعمليات، والعميد الركن خالد حسين مدير التخطيط العسكري، والعميد الركن نجيب العاني مدير الحركات العسكرية وكالة، والمستشار العلمي لوزير الدفاع، والعميد الركن وفيق السامرائي معاون مدير الاستخبارات العسكرية العامة. ومن بين ما قلته في اجتماع اللجنة أن الحلفاء سيستخدمون وسائل إلكترونية للتشويش على وحدات الرادارات والسيطرة الجوية ورادارات الطائرات، وعندئذ سيتعذر استخدام طائراتنا في مهام الدفاع الجوي. وهنا تدخل اللواء خلدون لنجدة اللواء كمال قائلا أن طيارينا سيستخدمون أسلوب الصيد الحر، أي الإقلاع بطائراتهم من دون توجيه أرضي ودون تشغيل راداراتهم، مستندين إلى ما يرونه بالعين المجردة، وبذلك أعادونا إلى معطيات الحرب العالمية الثانية التي يستحيل تطبيقها في المرحلة الحالية. قال اللواء خلدون أن طائراتنا ستقوم بمهاجمة آبار النفط السعودية وغيرها وتدميرها. واحتدم النقاش هنا مرة أخرى مستندا على عدم وجود أي فرصة لنجاح مثل هذه المهمة، لأن المنطقة الجنوبية والخليج العربي حتى الضفة البعيدة واقعان تحت مدى كشف طائرات الأواكس الأمريكية. وهنا انفرد مع اللواء خلدون قائلا: يا أخي وفيق، اتركنا، والله لن تصل طائرة منا، اتركنا لا تبلينا، أي أنه على علم بقدراتنا. اثنان من الحاضرين على الأقل تجاوبوا معي تماما، وتمكنا من تغيير صياغة التقرير من تفاؤل كبير إلى إشعار بخطر كبير، مع تقديم بعض مقترحات المجابهة التقليدية السخيفة. وللأمانة فقد استحسن الفريق عامر صلابة موقفي الذي خفف عنه وطأة المسؤولية التاريخية، وقال أمام الحضور وبالنص: الله يوفقك يا وفيق. ومن بين ما لاحظته أنا والعميد الركن خالد حسين وجود 1700 دبابة في الكويت جنوب مضيق المطلع، أي 74 كيلومترا جنوب الحدود الدولية، واقترحنا ترقيقها وسحب نسبة منها إلى الخلف خشية حصرها وتدميرها. وكالمعتاد فإن شكوك صدام تزداد في مجابهة مثل هذه المقترحات، إذ يعتقد أنها إضعاف متعمد للجبهة، وعلى عكس المقترح صدرت الأوامر بزيادة العدد
حتى وصل إلى 2350 دبابة. وتواصلت فعاليات ونشاطات تحضير مسرح العمليات، فجرى شق خندق تم إيصاله بأنابيب من النفط لإشعال النار فيه أثناء اقتراب قوات الحلفاء، وزرعت حقولا كثيفة من الألغام ضد الدبابات والمشاة، ونشرت فرق مهمة جنوب الكويت بقيادة الفريق الركن صلاح عبود قائد الفيلق الثالث، وعدة فرق غرب الكويت بقيادة الفريق الركن أياد خليل زكي قائد الفيلق الرابع، واحتفظ بقوات احتياطية شمال الكويت، فيما سحبت قوات الحرس الجمهوري إلى داخل الأراضي العراقية جنوب وغرب الفرات، ونشر عدد من فرق المشاة على الحدود العراقية السعودية تجاه منطقة رفح وعرعر، وبذلك انتشرت الفيالق الثالث والرابع داخل الكويت، والثاني والسادس بين صفوان ومقابل عرعر، وأبقي الفيلق السابع في الحافة الجنوبية لقاطع البصرة، والفيلق الخامس في الموصل، والفيلق الأول في كركوك، حيث يقودان بضعة فرق من المشاة في المناطق الجبلية. وتم الاحتفاظ بفرقة النداء المدرعة حرس جمهوري في الشمال، ثم نقلت إلى جنوب بغداد إضافة إلى فرقة أخرى من الحرس الجمهوري، واحتفظ بالحرس الخاص في بغداد حصرا، وجرى نقل وإخفاء عشرات الطائرات المقاتلة في المناطق المشجرة والقريبة من بعض القواعد، وتكتيس كميات هائلة من أعتدة المدفعية والأعتدة الأخرى. ونتيجة هذا التكديس خسرت قواتنا 2,005,000 إطلاق خفيفة كلاشنكوف، مما أحدث عجزا في خزين الجيش أواخر أيام الانتفاضة، إذ انخفض الرصيد إلى 270,000 إطلاقة فقط. زودنا القيادة العامة للقوات المسلحة ورئاسة الجمهورية بالعشرات من تقارير الاستخبارات عن حشد وفعاليات ونوايا الحلفاء، ولم يساورنا الشك لحظة واحدة في أن الحرب ستقع لا محالة إذا لم يجرى الانسحاب الشامل من الكويت. وتضمنت تقاريرنا ما يلي: أولا، أن حجم القوات الجاري حشدها تجاوز غلظ الخداع والردع والعمليات الدفاعية، وأن مثل هذه الجهود الهائلة تدل على نوايا جدية لخوض الحرب الشاملة في حالة بقاء قواتنا في الكويت. وأزعجت مثل هذه التأكيدات رئيس النظام لتكرارها المستمر. ثانيا، تم وضع سيناريو لاحتمال سير العمليات وأهداف الحرب، وتحديد تفاصيل الأهداف التي ستتم مهاجمتها، وأكدنا بأنها ستشمل كافة أنحاء العراق والكويت، وليس الكويت وجنوب العراق فقط كما يتوقع البعض. ثالثا، حددنا على قائمة الأهداف ما يلي: أليف، مقرات ومراكز القيادة العامة للقوات المسلحة، ومقرات أجهزة الأمن والمخابرات والاستخبارات والدوائر العسكرية وأخرى مهمة. باء، محطات وعقد ومراكز الاتصالات اللاسلكية والسلكية والمحورية. جيم، المنشآت النووية والصناعية. دال، الجسور وبخاصة المؤدية إلى جنوب العراق. هاء، محطات الطاقة الكهربائية والمنشآت والمصافي النفطية ومحطات الضخ. واو، قيادة القوة الجوية ووحدات الدفاع الجوي، وتشمل مواقع السيطرة والتوجيه، رادارات الكشف، وحدات صواريخ أرض-جو، ومهاجمة القواعد الجوية والطائرات لتدميرها. زاي، مهاجمة الموانئ البحرية وقاعدة أم قصر ووحدات الصواريخ سطح. حاء، مهاجمة مقرات القيادة التعبوية ومقرات الفيالق والتشكيلات وأكداس العتاد ووحدات المدفعية ومراكز التموين لتجريد القوات من مصادر إسنادها الناري.
والإداري ومهاجمة القوات الأمامية وغيرها لإنهاكها تمهيدا للعمليات البرية. ورابعا، كان صدام يتغنى دائما بأنه سيقلب الحرب ضد الحلفاء كحرب فيتنام، ولإخراج هذا الوهم من فكره أعددنا تقريرا للمقارنة بين وضع الحرب في فيتنام وحرب الكويت، وتضمن الموجز ما يلي: أليف: كانت حرب فيتنام حربا بين الولايات المتحدة الأمريكية والكتلة الشيوعية، إذ حظيت فيتنام بدعم سوفيتي وصيني، وإن الحرب الباردة بين الغرب والشرق انتهت، وستقاتل قواتنا في الكويت من دون إسناد دولي. باء: الاختلاف الشاسع بين طبيعة منطقة الكويت والطبيعة في فيتنام، فهناك الأحراش والغابات التي تساعد على الانتشار والاختفاء وإدارة حرب شعبية، وهنا الصحراء المفتوحة التي تلعب فيها القوة الجوية المتفوقة كيفما تريد وكيفما تشاء، ويصعب الدفاع في مثل هذه الظروف. جيم: حرب فيتنام أخذت طابعا شعبيا عاما، فيما لدينا بؤر للانفجار شمال وجنوب العراق. لقد كانت المغالاة في إظهار القوة والتجاوز على حقوق القادة واعتباراتها صفات ملازمة للطغيان الصدامي. ففي فترة التصعيد في الموقف، وبينما كان الفريق أول الركن سعد طعمة وزير الدفاع في طريقه من بغداد إلى البصرة، ومعه قائد طيران الجيش اللواء الطيار الركن الحكم حسن علي، الذي شاهد على الصفحة الأولى لجريدة الثورة الرسمية صورا لوزير الدفاع وتصريحا يتحدى به الحلفاء بالمجابهة. فما كان من الحكم الذي يعرف عنه حبه للمزاح إلا أن قال: انظر يا سيدي، تصريحك هذا عظيم. فرد عليه الوزير: أي تصريح؟ وبعد تصفحه الجريدة قال: والله لا علم لي به. قبل أكثر من شهر من بدء العمليات، راجع إحدى سفاراتنا في أوروبا ضابط صف من القوات الأمريكية مدعيا أنه ناقل بريد وجد نفسه مضطرا لمراجعتنا وتسويدنا بوثائق مفصلة عن تفاصيل خطط الهجوم للحلفاء لاعتبارات إنسانية، وتتضمن ملف يحوي مئات الأوراق عن تحليل منطقة الحركات واتجاهات الهجوم المقررة، وتبدو للوهلة الأولى قابلة للتصديق. وقد قرأتها ورقة ورقة، فوجدتها تتضمن معلومات دقيقة وتصورات منطقية، وخلصت إلى أن الهجوم سيتم على الكويت مباشرة من اتجاه الساحل والوفرة والسالمي، وهجوم على الحافة الجنوبية القصوى لجنوب العراق. وكان في تحليلي لمنطقة العمليات أن تقوم قوات الحلفاء بعمليات مناورة واسعة لعزل وتطويق وحدات الحرس الجمهوري جنوب غرب الفرات. ووضعت الفرقتين 82 و101 المحمولتين لهذا الغرض، ولذلك اعتبرت أن هذا العريف لم يكن إلا معتمدا مكلفا من قبل القيادة المركزية الأمريكية لغرض الخداع. وعلى الفور تم تكليف الوحدة 888 وحدة الواجبات الخاصة بدفع مجموعات للاستطلاع العميق على طريق رفح عرعر لمراقبة تحرك القوات عليه. ولم تمض إلا أيام قليلة حتى أخذت التقارير ترد إلينا عن هذه الحركة الجانبية المتوقعة، والتي حصلت بعد بدء العمليات الجوية، وحصل تحشد في قاطع عرعر. وهذا يعطي تأكيدا واضحا على أن الفرقتين 82 و101 ستقومان بصولة جوية نحو نهر الفرات جنوب الناصرية لقطع الطريق البري
وبعد قطع الجسور على القسم الجنوبي من نهر الفراتي والبصرة، سيتم عزل الجيش في منطقة القتل الكبرى. إذن أخذنا من ملف المخادعة الكبرى ما رأيناه مفيدا، وأخذنا الحذر مما رأيناه مريبا وللمخادعة. لم تكن القيادة المركزية الأمريكية تعتقد أن أمامها هيئة استخبارات خبيرة بالإمكانات الفنية، وعدم امتلاكها لهذه الإمكانيات يعتبر مشكلة حقيقية فعلا، إلا أنها ليست قاتلة، فقد كان بإمكاننا متابعة وتحليل الموقف والحشد والنوايا بطريقة مرنة. وخلافا لما يعتقد الجنرال شوارزكوف قائد القيادة المركزية وقوات الحلفاء، فقد اكتشفنا وفي وقت مبكر نواياهم للإحاطة الواسعة على الجناح، إلا أننا اصطدمنا بعنجهية وغرور وعدم إدراك القائد العام. في ألمانيا جاءنا شخص آخر من إحدى القواعد الأمريكية وغيره من الألمان، زودونا بمعلومات مهمة عن حركة القوات وأسراب الطائرات، ما نعتبره من الأسرار وليس مما هو معلن. في شهر نوفمبر من عام 90 سافرت إلى عمان للقاء ضابط مصري جاء إلى سفارتنا ليعلن استعداده لمعاونتنا في كشف النوايا والتحشدات، وقدم نفسه كأحد منتسبي تشكيل أرسل إلى المملكة العربية السعودية. أن خبرتنا الطويلة والمريرة في الحرب مع إيران جعلت لدينا القدرة على التعامل مع خطط ونوايا المخادعة المقابلة بهدوء وجدية وكفاءة، لأننا تفننا وأبدعنا بذلك في عمليات التحرير الكبرى. وبالرغم من أنه أظهر صدقا، إلا أن ما يقدمه لن يمنع التدمير أو يخففه. واقتربت الحرب وأخذت عقارب الساعة تقترب من موعد انتهاء المهلة التي حددتها الأمم المتحدة، وهي 15 من الشهر الأول كانون الثاني عام 91. وحذرنا القيادة العامة للقوات المسلحة ورئاسة الجمهورية من جدية الإنذار، وحددنا موعد الحرب بين 15 و17 من كانون الثاني من عام 91. إلا أن لصدام قناعات أخرى ليس لعاقل الأخذ بها مقارنة بسير الفعاليات والنشاطات على الأرض، وتتضمن هذه الأوهام ما يلي: أولا، يعتقد أن القوات الأمريكية والبريطانية ليست مستعدة لخوض الحرب وتكبد خسائر بشرية، لأن ذلك سينعكس سلبا على حكومتيهما أمام الرأي العام الداخلي في بلديهما. ثانيا، فرنسا لا ترغب بالمشاركة في الحرب، وبالإمكان المراهنة على شق التحالف الدولي. ثالثا، الحرب هزة عنيفة على مستوى العالمين العربي والإسلامي، وستعلن شعوب الأمة العربية موقفها الرافض للحرب والمؤيد للعراق، وعندئذ ستسقط حكومات وتتراجع أخرى، وتبدأ انطلاقة زعامته القومية دون ما حدود. لقد كان يحلم إلى حد كبير بالموقف الشعبي العارم المؤيد لعبد الناصر في تأميمه لقناة السويس وحرب 56 بين مصر والقوات البريطانية والفرنسية والإسرائيلية، وليس مستعدا لتفهم التباين بين المرحلتين والموقف الأخلاقي والتاريخي لكل منهما. حرب السويس حصلت في بداية النهوض القومي العربي النشط، وكانت حربا بين العرب وغيرهم. رابعا، يعتقد أن قواتنا بحجمها الهائل ستستطيع الصمود لفترة طويلة ريثما تحدث الهزة الشعبية العربية والإسلامية ويتمزق التحالف الدولي. أما الصورة لدينا فكانت مغايرة تماما.
في يوم 10 من كانون الثاني من عام 91 تم استدعاء حوالي 18 ضابطا من أقدم ضباط الاستخبارات للاجتماع مع صدام في القصر الجمهوري، وجرى تبادل الحديث مطولا. نهض صدام من مقعده وأخذ يمشي بخطى بطيئة في جوارنا ذهابا وإيابا، قائلا أن أمريكا دولة ضعيفة، وقال لي اليابانيون أن لهم ديونا عليها تبلغ 300 مليار دولار، أن طائرة الشبح F-117 التي لا يكتشفها الرادار يمكن رؤيتها بالعين المجردة، وأن صواريخ كروز يمكن إعماء راداراتها بلطخة من الطين أو الغبار المتطاير. إن ما تريدونه كاستخبارات سواء كان في الجزائر أو مصر، فمجرد أن تقولوا صدام يريد أن تقوموا بهذا العمل فستزغرد لكم النسوة. لذلك لن نتراجع عن الكويت وسننتصر. بعد الاستماع إلى هذا الحديث أيقنت أن الحرب واقعة لا محالة، وأسرعت بعد العودة إلى المكتب لكتابة تقرير مفصل وشامل يحمل نذر الشر والتدمير، وألححت على المدير العام لتوقيعه بعد أن ذيلت حروف اسمي كاملة كل صفحات التقرير، وأرسلناه إلى رئاسة الجمهورية والقيادة العامة للقوات المسلحة. وفي اليوم التالي تم استدعائي إلى رئاسة الجمهورية، وأدخلت على الفور إلى مكتب الرئيس، وكان مرتديا بدلة سوداء. وبعد أن جلست إلى جوار طاولة المكتب بادرني بالقول: هل شاهدت التقرير الذي كتبه صابر؟ ويقصد المدير العام بكل ما يحمله من روح الهزيمة. أجبته من دون تردد: يا سيدي، أنا كتبت كل حرف من التقرير بنفسي، ويمثل قناعتي الكاملة. لقد كنت أمينا وصادقا في كل التفاصيل، وسنواجه ضربة مدمرة. فأخذ يناقشني في كل فقرة منه، وتمسكت برأيي، فلم يغضب ولم ينزعج، بل قال: أشكرك وأنت شخص موثوق وكفء. لكنه لم يفعل سوى الإصرار على دفعنا إلى الهاوية. ومع تصاعد درجة الاستعداد للحرب على طرفي الجبهة، جاءت نذر السماء لتحذر من حجم الكارثة التي ستحل في العراق خلال أيام. فقد أثارت انتباهنا عشرات الآلاف من الغربان هبطت في ساعة واحدة في ساحات وحدائق وطرق معسكر مديرية الاستخبارات العسكرية العامة. كان القسم الأكبر منها من الغربان السود، فيما كان القسم الآخر بألوان بنية فاتحة وغامقة، كانت تنعق إلى حد يثير الرهبة والفزع. ولم تلبث أن غادرت المكان خلال بضع ساعات. ونحن في العراق نعتبر الغربان إشارة عن سوء قادم وفقا للتقاليد والأساطير الموروثة، ونسميها غربان البين. نتوقف هنا ونكمل بقية الكتاب في الحلقة القادمة، ومع السلامة.